السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقة الثانية في سيج جيستيون كوميرسيال. على بركة الله نبداو الحلقة الثانية. دونك عندنا لو بروغرام هو هذا لا فونيتر. كما قلنا هذا اللوجيسيال دابا راه فيد. دونك أول حاجة نشوفو هي لا فونيتر فيشي، وفي لا فونيتر فيشي فيها دي زوبسيون. أول أوبسيون نبداو بها هي نوفو. Donc, pour créer un fichier commercial, on a deux méthodes. Méthode l'oula, il y a fichier nouveau, ça se trouve lié à la fenêtre. Deuxième fenêtre, il y a fichier, il y a la barre standard. Tu cliques sur le nouveau fichier, ça se trouve lié la même. Donc, on a في الخدمة في logiciel عندي deux méthodes. عندي هنا فاش نمشي ندير فenêtre، عندي يا غنخدم avec le mode assistant ou là sans le mode. Il a besoin de le mode assistant, c'est-à-dire fenêtre, c'est activé. Ça va خدام le mode assistant. فاش نمشي نكري فيشي nouveau تخرج لي هاد لا فenêtre. ولا إلا حيت le mode assistant، أنت فاش نجي لهنا راني حيت le mode assistant، تنمشي فيشي nouveau تلقى خدمة أخرى وشكل آخر. دونك هو من الأحسن أنا بالنسبة لي تنخدم بلو مود أسيستون. دونك على بركة الله نبداو ليطاب الأولى فيشي نوفو. في هاد لا فونيتر عندي دو شوا. الأول هو أوفغيغ أن فيشي كونطابل، والثاني كريي أن نوفو فيشي كونطابل. في اللوجيسيال جيستيون كوميرسيال أوبليغاتوار خصو يكون ليي ولا غاتاشي مع واحد الفيشي كونطابل. دونك انا الا كان عندي ديجا الفيشي كونطابل تندير اوفغيغ ان فيشي كونطابل. فاش ندير سويفون تندير باركوريغ وتنعطيه الفيشي كونطابل. سينو ترجع بريسيدون وندير كريي ان نوفو فيشي كونطابل. صافي. دونك انا بالنسبه ليا ندير كريي ان نوفو فيشي كونطابل. سويفون. هنا لو نو ديال لا سوسيتي هي لا ريزون سوسيال. باغ اكزومبل ندير العدناني سويفون. هنا لي كوردوني ديال لا سوسيتي باغ اكزومبل لاكتيفيتي نديرو كوميرسيال سويفون. هنا دي زوبسيون على حساب البوزوان ديالك وعلى حساب واش عندك واش ما عندكش. سويفون. هاد لا دوزيام ايطاب انا كما قلت راه حنا دابا تنديرو لا كرياسيون ديال فيشي كونطابل، عاد غندوزو الكرياسيون ديال فيشي كوميرسيال. دونك هنا عندي لي كونت جينيرو انا نخليها 0 وهذه لا دات ديال ليكزيرسيس كونطابل هو معروفه من لو 11 2015 حتى لو 31 12 2015. سويفون. هنا الموني اللي غادي نتعامل معاه حنا كما عارفين اللوجيسيال الفرنساوي غادي نخليو هنا فرونك فرونسي، وهنا هذه الاورو، ولكن حنا بالنسبه لينا نديرو اوتر وندخلو درهم. الدرهم هي العمله المغربيه. سويفون. هنا لا دوزيام ايطاب عندي هنا انديكي لو نومبر دو ديسيمال دو لا موني، يعني شحال من رقم مور الفاصله. هنا بالنسبه لينا باغ ديفو هي جوج غنخليوها. هادو لي سيباراتور ديسيمال هي الفاصله اللي تنهضروا عليها، يمكن لي نبدلها ندير البوان ولكن نخليوها فاصله. و لو سيباراتور دو ميليي هو شحال الرقم ما بين الالاف. باغ اكزومبل الا قلت مليون خصني ندير واحد اسباس 3 الاصفار اسباس 3 الاصفار. دونك هنا نختار واش بوان واش فيرغول، انا نخليها باغ ديفو اسباس. لو كود ايزون ماروكان هو ماد. لو سيجل ماروكان هو دي اش. سويفون. هادي لو دوفيز نخليوها اوكين. سويفون. هنا مهمه هادي اوبليغاتوار. الا درت لوبسيون الاولى ولا الثانيه غادي نخدم بلو باراميتراج نتاع فرنسا، مي انا خصني ندير نو لو باراميتراج سوغا ديفيني مانيوالمون باش نخدم بالباراميتراج اللي غندير هنا ديال المغرب وغنديرو مانيوال. سويفون. باركورير ندير لومبلاسمون ديال الفيشي كونطابل. نمشي للبيرو باركورير صافي. بيرو
ونديرو هنا في البيرو، ندير واحد دوسي، نوفو دوسي، نسميه العدناني، وندخل في وسط العدناني ونسمي دابا الفيشي كونطابل ديالي هو العدناني نيت. هنا كما رديت ليكستونسيون ديالو هي .MAE ولا لو تيب ديال الفيشي هي .MAE. عندي لا كاباسيتي يمكن لي نتحكم فيها هي باغ ديفو هنا 400 كيلو اوكتي، غنخليها اونغوجيستري. دابا انا سجلت الفيشي كونطابل، عاد غادي نبدا لا كرياسيون ديال الفيشي كوميرسيال. سويفون، دونك هذه الموني، نزيد سويفون مع من تنتعامل مع لي كليون مع لي فورنيسور نيت بالدرهم. هنا باركورير لومبلاسمون ديال الفيشي كوميرسيال، توجور في الدوسي العدناني ونسميه العدناني. كما قلنا الفيشي كونطابل كانت .MAE ولو تيب دو فيشي دو كوميرسيال هو .GCM، وحتى هو فيه لا طاي نخليها باغ ديفو اونغوجيستري. هنا ردوا معايا البال الفوق، راه جيستيون كوميرسيال سون مازال لوجيسيال لحد الان فيد. فاش غندير ها هي تكتبات لي العدناني صافي. ومن بعد غادي نخدم على اللوجيسيال دابا عادي. شنو درنا دابا؟ كرينا الفيشي كوميرسيال، والفيشي كوميرسيال باش نكريوه ضروري خصنا الفيشي كونطابل. والسلام عليكم، وفي الحلقه الجايه ان شاء الله نزيدو نتعمقوا في هذا الشيء. والسلام.